الترويع هو إحدى استراتيجيات قوات الاحتلال في حربها على غزة. ترويع الفلسطينيين وترويع من يشاهد مقتلة الفلسطينيين. بداية فبراير الماضي 4 شبان يسرعون الخطى في البحث عن لا يحملون السلاح ولا يشكلون خطرا على أي شيء أو أي أحد. صاروخ يستهدف الشبان فيستشهد منهم 2. لا يمكن عرض الصور كاملة بعد سقوط الصاروخ الأول نظرا لفظاعتها. يستشهد منهم 2 ويظهر في الصور أحد الشبان مبتعدا عن مكان سقوط الصاروخ. وبالعودة للموقع يبدو في الصور أن أحد الشبان يتحرك. كل هذا والمسيرة لم تترك المكان. وكل هذا والمسيرة ومن يشغلها ومن يتلقى الصور التي تلتقطها في مركز قيادة القوة الجوية للاحتلال يستطيع أن يرى بوضوح أن الشبان لا يحملون السلاح، وتبقى المسيرة في المكان. تعود لهم، لا تخطئ قوات الاحتلال أهدافها، وهدفها في هذه الحرب المدنيون. تعود وتطلق النار من جديد. إنها الجريمة الكاملة، أو كادت أن تكون لولا هذه الصور. قتلت المسيرة الشبان ال4، وبالكاد تركت أثرا يدل عليهم بعدما تحولت جثامينهم أشلاء. ربما هناك من يبحث عن هؤلاء، أم أو أب، أشقاء وجيران، ربما أولاد وزوجة. يعرف من أطلق الصواريخ أنهم رحلوا، والآن يعرف من يشاهد هذه الصور أن إسرائيل قتلتهم. مدنيون كانوا يبحثون عن بيوتهم وما تبقى من ذاكرة لما قبل الإبادة التي تقترفها قوات الاحتلال. يبقون أحياء لدقائق قبل انطلاق الصاروخ الأول على شريط صوره القاتل وأخفق في قتل الدليل على جريمته.